نبي صلى الله عليه وسلم قولي هي من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. حديث كما حصوص عليه وحديث متفقة من حديث أبي هريرة رضي الله عنهم. قفكي مالنتي لي ماذا بقول جر لها ربي عز وجل إنو كهوفيا هي نقصان إيو عيب ودن ربي عز وجل مهد ودن إنو إسكلي هي سبحان الله وبحمد يقفك لي ماذا دنوب تيس ودن أيال رافيا دنوب تيغير حتى هببتنا ذي وانتي وفرصة سدح دقيق إلى شن دقيق أيكا قادة نيسا قفك دنوب تيس ودن إنو إسكتر تركو يغير وانتي مرقاكي سوان كود دالنا دنوب إنان كلنا سيدوك وإنو قفك كود دالا دنوب تيس وحيالها لغو دافا إنو سمي وكود دال ربي عز وجل رال قليو عندنا سبحان الله وبحمدي ما انتي بقول جير.